كذلك بالنسبه للناس اللي عندهم الحكه في المناطق التناسليه والناس اللي عندهم ليكزيما، زوينه بزاف الحكه في المناطق التناسليه، مزيان بزاف الناس اللي عندهم مشكل ديال لاغريب، الناس اللي بغات تبداهم لاغريب الا كان عندنا هذا في الدار وخديناه. السلام عليكم، واش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير باحسن الاحوال. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم جبت لكم واحد المجموعه ديال المنتوجات اللي كاينه في لا فارماسي، تقدروا تاخذوها باقل من 20 درهم. غادي نعطيكم هاد لي برودوي وغادي نعطيكم الاثمنه وغنعطيكم الفائده ديال كل منتوج. اول حاجه غادي نعطيكم السيرو ديال السعال الجاف. الناس اللي عندهم السعال الجاف ياخذوا توبليكسيل كيدير 15 درهم 70. الناس اللي عندهم مشكل ديال السعال الجاف، الناس اللي عندهم مشكله ديال الحلق ديالهم، يعني عندهم مشكل ديال السعال وكيبقى الحلق ديالهم كيضرهم وعندهم كيحسوا بالسعله من هنا بحال كيتقجوا، خذوا توبليكسيل راه زوين بزاف. كذلك بالنسبه للسعال النخامي اللي تنقولوا حنا الكحه عامره، ناخذوا ميكوسيل زوين بزاف. الكحه اللي كتكون عامره، الناس اللي كيكون ضاربهم البرد وعندهم الصدر ديالهم كيحسوا بالصدر ديالهم عامر بزاف، هذا راه زوين بزاف والثمن ديالو مناسب، كيدير 19 درهم 50. كذلك عندنا الناس اللي كيعانيو من مشكل ديال الشقيقه، الناس اللي كيجيهم الالم هنا في هذه المناطق، والناس اللي كيكون عندهم الم نصفي ياخذوا سيفالين زوينه بزاف المشاكل ديال الالم الراس والشقيقه، كدير فقط 14 درهم 20. كذلك عندنا الناس اللي عندهم مشكل ديال البواسير، من احسن لي بوماد اللي كاينه ديال البواسير هي تيتانوغاين زوينه وكتسكن الالم ديال البواسير بواحد الشكل سريع، كدير فقط 16 درهم. كذلك بالنسبه للناس اللي عندهم الحكه في المناطق التناسليه والناس اللي عندهم ليكزيما ياخذوا فانجيليز حتى هي كدير 16 درهم 30. زوينه بزاف الحكه في المناطق التناسليه، يعني زوينه بزاف الفطريات والمشاكل اللي كتجينا بسبب الفطريات. كذلك عندنا اندوفارم فقط كيدير 20 درهم 30. زوين للناس اللي عندهم مشكل ديال التهاب المفاصل، الناس اللي عندهم الالم في المفاصل ديالهم، الناس اللي كيعانيو من مشكل في الظهر ولا مشكل في الركبتين، الناس اللي عندهم مشاكل ديال الفقرات كيسكن لهم الالم، ومزيان حتى الالم ديال الاسنان، الناس اللي عندهم مشكل ديال الاسنان هذا مزيان يكون عندنا في الدار، راه مسكن جميع انواع الالم. كذلك عندنا نورموغاستريل فقط كيدير 12 درهم، هذا مزيان لقرحه المعده والناس اللي كتجيهم التخمه. كذلك كاين باغالجين مزيان بزاف للنساء اللي عندهم مشكل ديال الدوره كتجيهم بالالم، يعني هو مسكن للالم، مسكن للاوجاع اللي كتكون عندنا في البطن ديالنا بسبب واحد الاسهال الحاد وكيجينا معاه الوجع، مسكن بالاخص الالم ديال الدوره الشهريه. عندنا كذلك اوبلاستين الثمن ديالها مناسب، حتى هي كدير فقط 19 درهم. هي كتستعمل كوقايه للبيبي الصغار، يعني بالنسبه للحفاضات، وكتليق حتى للبيبي منين كيكون عندهم مشكل ديال الطياب، وحتى الناس الكبار اللي كيكون عندهم مشكل، اللي كيعانيو من مشكل ديال الطياب في المناطق الحساسه، فراه زوينه لهم. عندنا كذلك ميغاسفون. هاد ميغاسفون كاين على شكل دي كومبريمي، فيهم 10 لي كومبريمي، ما متوفرش عندي حاليا، كيدير 19 درهم 50. وكاين على شكل دي سيبو، ها هما يعني تحاميل، كذلك كيسكن الالم وخصوصا الالم ديال الدوره الشهريه. عندنا حتى هاد البرودوي بارونتال سيميل كيدير 19 درهم 60. هو باراسيتامول وفيه فيتامين سي، مزيان بزاف للناس اللي عندهم مشكل ديال لاغريب، الناس اللي بغات تبداهم لاغريب الا كان عندنا هذا في الدار وخديناه فراه كنعتقوا الموقف، كناتاكيو هذيك لاغريب. مزيان كذلك حتى الناس اللي كتجيهم التبوريشه والرعده وكيجيهم واحد الالم في العظام ديالهم مع
مع المشكل ديال لاغريب راه زوين بزاف. كيداوي لينا مشكل ديال نزلات البرد، وكيداوي حتى الالم اللي كيرافق هذوك النزلات. كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو، كنتمنى يكون خفيف على قلوبكم. الى عجبكم بارطاجيوه باش تعمل فائده. خليوا لي لي كومونتير زوينين ديالكم، ولا عندكم اي تساؤل مرحبا والف مرحبا. ما تنساوش تابوناو معايا الا كنتو مازال ما درتوش ابوني. السلام عليكم.